واحد التوجه، واحد الوقيته ديال الشبكه، السودوكو الى غير ذلك كاين في الجرائد الورقيه، واللي تحول ولا حتى في الجرائد الالكترونيه. ثم الوظيفه الخامسه واللي ولات وظيفه حيويه هي الدعايه والاعلان. اي شيء خصوصا الجرائد الالكترونيه ومجموعه ديال الجرائد الورقيه الا ما كانش الدعايه والاعلان ديال الشركات الخاصه باش تقدر تمولها ما تقدرش تحول. نرجع لنفس النموذج اللي كنت قلت لكم في الاول، الجريده ديال لاكو سدات بسبب من غير الحديث ديال البايس ولا الافراد الخارج ذلك. السلام عليكم. كبير اللي دخل الساحه بشكل قوي، اللي فيه جريده ورقيه، فيه موقع الكتروني، فيه مجله معرفيه، فيه مجله تعنى بالثقافه والسياسه الى غير ذلك. بين التوجه ديالك ما بين التوجه ديال الجريده ديال التشبيك ديال المتابعه، جريده العالم للمتابعه، ريسبراسيون المتابعه الى غير ذلك. الوظيفه كما قلت الخامسه هي الاعلام والدعايه. نتعرفوا على الناس كيجاوبوا جداد ولا بلاش؟ المهم حنا الاخوان كاملين معنا. الكتابه عموما كاين انواع ديال الكتابات. كاين الكتابه العلميه اللي تنشوفوها تكونوا تقارير، بحوث علميه الى غير ذلك، عندها لغتها الخاصه. لغتها الخاصه اللي فيها مصطلحات ومفاهيم علميه اللي ما يقدرش يفهمها الانسان البسيط. ما يقدرش يفهمها، ما يقدرش يستوعبها الا الى رجع لشي مراجع وحده اخرى باش يقدر يعرف شنو المحتوى ديال هذيك الماده العلميه. كاين الكتابه الادبيه حتى هي نفس الشيء اللي تيقع عليها الطابع الجمالي، سواء كانت على مستوى الروايات، على مستوى الشعر، على مستوى النثر، حتى على مستوى الكتابه ديالها تطلب مجموعه ديال التقنيات الادبيه، التشبيه، الطيبه، كاملين البلاد. الكتابه الصحفيه هي لغه بسيطه جدا، يعني ممكن اي واحد يفهمها. على مستوى تركيبه الجمل وتركيبه الالفاظ بسيطه جدا، ما تلقاش فيها شي مصطلحات مفاتيح ولا علا وكذا والى غير ذلك، ما تلقاش فيها مصطلحات صعيبه. زائد قريبه شويه لغه التداول اليومي، الى حيت حنا دابا اللغه الدارجه ديالنا ماشي هي اللغه العربيه. الا رجعنا مثلا غير الفرنسيه، الكتابه الصحفيه باللغه الفرنسيه تقريبا تشابه الحديث اليومي ديالهم، يعني قريبه لهم زعما كاينه، ماشي بقاوش ما كاينش اختلاف بيناتهم. هادو مجموعه ديال العناصر اللي مرتبطه بالكتابه الصحفيه. كما قلت الاستماع العام ديال الكتابه الصحفيه، السهوله، لغه سهله بسيطه جدا، التركيز بمعنى ما يكونش فيها الاطناب والتطويل الى غير ذلك، تركز تعطي المعلومه كما هي بشكل قصير بشكل مقتضب. ثم الوضوح، لغه واضحه جدا، ما يمكنش لي انني خاصني تمشي نرجع لواحد ريفيرونس اخر باش نعرف شنو قال هذا. شي نموذج ديال الهرم مقلوب هي قاعده في الكتابه، شكون اللي عمر جرب يكتب بها؟ فهم كلشي حيت حنا في هذه التقنيه ديال الهرم مقلوب راه تيكتبوا بها غير شي صحفيين اللي هما متمرسين، حيت اغلبيه الصحفيين اللي كاين عندنا في البلاد اغلبيه ديالهم ما قاريينش الصحافه، وحتى تجاوزا بانه ما قاريش الصحافه نقولوا بانه محترف ومهني، ما تنضبطش القواعد للاسف، في الغالب ما تنضبطش القواعد. شايفين بان يعني الجرائد الورقيه غادا شويه تعرف، وكاين اللي عنده الرهان ديال الورقه اللي بحال بابوكا دخلوا هذيك التجربه اللي كنا مشينا لامريكا، مجموعه من الجرائد مشينا عندهم دابا ولاو كيخدموا غير الالكترونيا، ما كاينش شي حاجه سميتها كاين واحد المساله سي مؤمن كيخرج شي قانون غير هاد اليامات ولا ديال نعم كيخرج شي قانون ديال ممنوع قراءه الجرائد في المقال. كنت سمعت انا ما عنديش معلومه لا كاينه غادي يمنعوا القراءه ديال المقاهي، يبقاو يحطوا ديك لي جورنو تما باش حيت ما كاينش اقبال على ولاو كيتشكاو لان ما كيتشراوش دابا لي جورنو. هذا راه خرج هذا يمشي قرار ما عرفتش ديال الزياده في الجرائد على اساس انهم غادي يجلبوا الجرائد المقاهي. كان صريح نتاع وزير الاقتصاد المغربي اللي هو مصطفى الخلفي بحكم ان عدد المبيعات نتاع الجرائد نتاع كعبر واحد النوع من التراجع، لذلك فكرت الوزاره الوصيه للقطاع انها غادي تجلب دوك الجرائد بالمقاهي، على اساس ان الناس اللي كيمشيو كيشرب قهوه ب 5 دراهم كيقرا جورنال، الا حددنا عدد الناس اللي كيشربوا قهوه ب 5 دراهم كيقراو الجورنال كيبقاو مثلا مخا كيدخل لها 100 شخص، دونك خاص 100 شخص يشري الجورنال، دونك المفروض ان ذاك 100 شخص يمشي للجريده، يمشي للاكشاك يشري الجريده عوض انه يقرا فيه. الاشخاص من اين ينحدرون مثلا مدينه زايد ولا مدينه العوي ولا الاشخاص اللي كيكتبوا
اللي قبلتي؟ واش قبلتيها في بدايه النهار ولا في لا حيت البيت غير واحد الملاحظه مثلا شي مرات كنتفاجئوا يعني بحكم الواقع كنت طلعت في زي واحد الحاله كنت كنعرف شي واحد شنو السوق ما درناش مثال بسيط ما درناش واقيلا حتى المكان ما درناش الاسم ديالو العمل ديالو جاو عندنا الموقع بحال واحد النوع ديال الاحتجاج وكذا يعني هذا الخبر المحلي شويه كيكون حساس الا لاحظتوا شي مره ما كنكتبوش كاع الاسم كامل كنديروا غير مثلا ميم نون راه يفوا كدير شي خبر ولا انت يعني تبغي تعرف كذا ولاني حنايا شي مرات كنحفظ على شي خويا باش راه كاين الصحفيين يعني اللي عندهم واحد الاحترافيه في كتابه الخبر او راه ماشي راه اي مقال صحفي ولا اي خبر راه عنده آلاف ديال الطرق باش نكتبوه، ولكن المدى ديال الاحترافيه ديال الصحفي هي اللي كتلعب دور كبير يعني في هذا تلقي الخبر ولا في النشر ديالو ولا في مدى يعني التلقي. هذا اساسي هذا. اما الى هضرنا على الهواة ولا المبتدئين ولا يلا، لكن المدى ديال الاحترافيه ديال الصحفي راه اهم شيء في تلقي الخبر. الكلب عادي، ولكن الا الانسان عند الكلب كيولي خبر. حنا كنربطوا مفهوم الخبر، ما معنى الخبر بالنسبه للمواطن. كاين اللي مثلا هذا المثال اللي ورد السي كمال المريني بالنسبه للمواطن العادي هذه كتدخل في اختصاصات رجال الامن. بالنسبه لي لا يهمني هذا الخبر. هذا الخبر اللي ورد مثلا تفكيك مصالح الامن الوطني بشبكه تهريب المخدرات، بالنسبه لي انا مواطن ما يهمنيش انا هذا الخبر، بل كتدخل في اختصاصات رجال الامن. اذا هنايا كنرجعوا لمفهوم الخبر، ما معنى الخبر بالنسبه للمواطن سواء على مستوى الجرائد الورقيه او على مستوى المواقع الالكترونيه. من كنتصفح موقع مثلا الكتروني سواء محلي او وطني كنقرا العنوان كنشوف هذاك الخبر بالنسبه لي ما هي علاقتي لي كمواطن بذاك الخبر اللي ورد ذاك الموقع الالكتروني او الجريده. اذا كانت عنده كتهم مثلا واحد الشريحه كبيره د المواطنين يمكن يرجع خبر، ولكن اذا كان خبر عادي مثلا حادثه سير عاديه كتوقع في اي مكان حادثه السير، ولكن كاين بعض الاخبار اللي كيتوردوا كيولي ظاهره مثلا ظاهره الانتحار، ظاهره الاغتصاب، هذو ظواهر خطيره بالنسبه لي انا كفاعل حقوقي ولا كفاعل مجتمع كتهمني انا هذه الظاهره. اذا انا كنرجعوا لمفهوم الخبر وعلاقته بالمواطن. مثلا السجن تفكيك خاليه يعني كما قال السي كمال وكذا، وبين كتقول مثلا مدينه الزايو ما كيوليش يعني غير خبر يعني كما نقولوا حنايا خص يقتصر غير على الامن وكذا، الناس كتبغي تعرف. كيكون من اكثر القراءه هذاك اللي كتقول حادثه السير ربما بالنسبه لك انت ما كتهمكش وكذا كخبر، ولكن للاسف الشديد كتلقى حادثه السير وكذا هذه الاخبار كتلقى عليهم الاقبال بزاف، كيعيطوا الناس بالخارج كيقولوا راكم درتوا ممنون الله يعافاك شكون هو وكذا، كيعيطوا العائلات ديالهم. بالنسبه لهم كيولي واحد الهاجس كيهتموا بزاف بهذا النوع ديال اضافه يعني بنادم ما غاديش يبقى يدور غير في ديك الحلقه المفرغه هذا بوليس هذا كذا، يعني خصو ينوع مصادر الاخبار طبعا. بعض المرات كتلقى عنوان مشوق، يعني كتقرا عنوان ولكن كتدخل للداخل كتلقى ان الموضوع لا علاقه له بالعنوان، كما قال السجوار يعني كتلقى كما قال لك الكلب عند انسان عادي، ولكن انسان عند الكلب مشكله. كتلقى عنوان بحال هكا، ولكن ملي كتدخل في حوار ديال الموضوع كتكتشف ان الموضوع لا علاقه له بالعنوان، لا عطيت بصفه عامه، لان كاينه هذه منتشره بزاف في المواقع الالكترونيه على الفيسبوك كذا، كتلقى ان ولا في يوتيوب ولا كيدير واحد العنوان اللي مثير انك باش تدخل في الاخير كتكتشف ان الموضوع لا علاقه له بالعنوان. هذا هو واش هنايا غادي تلقى انه ما كتبقاش المصداقيه عند ذاك المنبر الاعلامي، او لا هنايا كتلقى عند احترافيه اللي يكتب الموضوع. بين الخبر الناجح والخبر السليم. يعني الخبر السليم اللي في الكتابه ديالو يعني في الايصال ديالو، يعني الخبر الناجح. الخبر الناجح يعني اللي كيحقق الاهداف الربحيه ديال اي مؤسسه اعلاميه يعني هذا هو الهاجس، ما عرفتش نقول الهاجس الاول ديالها، ولكن يعني من الاولويات ديال اي مؤسسه اعلاميه. فانا كما عرفت بيراميد انفيرس واش تقنيه لانه جذب القارئ يعني باش يزيد يقرا يشري جريده ولا يكليكي،
والا فعلاش غنحتاجها؟ علاش غادي ندير انا بحال التقنيه انني نلخص وغادي نجبد داك القارئ؟ ربما نكتب المقاله بديك الطريقه التقليديه ديالو بشكل عادي. فيه المنهجيه ديال مثلا يقول لك فضيحات كذا وكذا وكذا في المساوئ الفنيه كذا، ولكن هو غير فيديو. كتلقى مثلا كتلونسا مثلا شي خطر فيس بريس ولا كتلقى هذا واش نقدروا نصنفوه حتى هو في هذاك الهرم المقبل. الهرم المقبل في الكتاب الاستاذ قال لي واش يمكن لي واخا نعطيو داخل السفله. واش توجب علينا انه كصحافه انه ننشر ولا لا؟ ربما الصحفي غادي يقول لك هو مجرد خبر يجب نشره عادي بطبيعه الحال. ونجي انا نطرح واحد السؤال عكسي، نقول له بانه هذا الخبر كون كان مرتبط بفرد من افراد العائله ديالك مثلا، واش تقدر تنشر هذا الخبر ولا لا؟ بكل موضوعيه واش غادي تقدر تنشر هذا الخبر ولا لا؟ هنا غادي تبان القضيه بانه هذا الخبر واش انه كان عليه انه يتنشر ولا ما يتنشرش. وربما الزملاء في الميدان هما اللي يميزونا هذه القضيه. بحال الفن ما يمكنش انني نلبس الماده الفنيه قيمه اخلاقيه ونقول لا راه خاص الماده الفنيه تكون بهذا الشكل هذا، لا ما تذكرش هذه ما تخسرش الهضره، لا ما تهضرش على الجنس، لا ما تهضرش على الدين، ما تهضرش على ما كاينش شي محددات اخلاقيه غير محددات ذاتيه ديال الكاتب بحد ذاته، زائد مجموعه ديال المحددات الاخلاقيه اللي نقدروا نديروا منها المساله ديال ان هذا الخبر ما يتسببش في ايذاء ناس، ما يسببش لا الايذاء النفسي لا الجسدي الى غير ذلك. مثلا بحال الخبر اللي دار بوم غريب اللي هو القايد ديال الضروه، القايد ديال الضروه تسبب في مجموعه ديال المشاكل للناس اللي داروا، ولكن هذا الخبر نشرته موقع تابله 24 هو اول السباقين ليه قبل ما ينشروا الجرائد الاخرى، ولكن هذه الاعازه من السلطه، الجندارم هما اللي عطاو الجريده، راه ماشي الناس اللي عطاوها، ماشي الناس اللي صوروا فيها. الجندارم قطع الفيديو فيه تقريبا ساعه ونص، قطعت منه 4 دقائق 4 دقائق 4 دقائق ولعتوا للناس. المساله ديال الاخلاق في الكتابه نذكر هذه وما نذكرش هذه صعيب باش طفل في عمره 9 سنين ولا 5 سنين تعرض عمليه اغتصاب، حنا غنجيبوا ذاك الطفل غادي نكتبوا عليه بلي تعرض للاغتصاب من طرف الشخص الفلاني. اول شيء غادي نسببوا له في اضرار نفسيه على اعتبار ان الطفل الناس كلها غادي تساق الخبر، ومع العلم انهم مثلا غادي يكتبوا خبر عنده ارتباط القضيه سياسيه تحليل ظاهره محليه تحطوا في سيت ما يقراوكش عباد الله، تكتب على قصيده على الطفل الحديث هكذا تلقى الالاف المؤلفات تاع عباد الله الاخرين كيقراو كذا، دونك كتقول له ودي شنو هو بدا انا كيبقى يعني غير جانب، اما هو في حد ذاته خبر يتكتب. كتبدا تكتب هذا الخبر هذا كتسمع بلي السيد كذا، تعيط لمركز الاستماع ودي شنو كذا، تحاول تعيط للعائله تاع السيد حكيو لنا شويه التفاصيل والحيتيات، وهذه كيبقى فيها دور ديال المصالح الامنيه سواء نظارك او بوليس، شكون هذا علاش تشد، شنو هي طبيعه التهم اللي توجه له وتشريطها عن النيابه العامه. سي شاب طرحت عليا شي سؤال مشى لي من بالي. ما هي الخطوط الحمراء التي لا يجب ان تكبير الثوابت نعم نضرب شنو القانون انه يعاقبها واخلاقيا يعني ممكن التدخل ديال كما قلنا غادي يكون مرتبط بالزجر اللي خصنا نعرفوا ان المواقع الالكترونيه الا ما كانتش مقننه، الا ما كانتش معترفه بوزاره الاتصال وما عندهاش ترخيص تنشر اللي تنشر. ماشي دليل عند السلطه، حتى شدتك الامن الوطني لا ماشي الامن الوطني جاب لك فيديو مثلا فيديو كيقول لك انت اللي نشرتي هذا ولا ماشي، الا نكرتي لقيت متشبت منك ما نكرتيه جميع يعني خلال الاستثمارات القانونيه راه ما كاين اللي غادي يشدك وما كاين اللي غادي يحكم عليك. هذا الكلام ماشي انا اللي كنقولو، هذا الكلام كنا ربما استفدنا مع الاخوان خلال في السعيديه في واحد اللقاء كان حضر له الاستاذ ديال السيبر، كان حضر له السي محمد الناجي استاذ ديال القانون في كليه وجده اللي قال لنا هذه الامور. نعطيك نمشي لك ابعد، شتي كانت جريده الكترونيه مقننه وموثقه الا مشات نشرت الصور ديالها وانا ماشي شخصيه عامه، بمعنى انت ماشي رئيس جمعيه ولا كاتب جمعيه ولا انت انسان عادي مواطن عادي حضرتي شي نشر ونشرت الصوره ديالك حقا كان داك الشيء تابعها الدنيا ديالك. كاين بزاف الامور اللي يعني الاعلام ما واضحاش، يعني ما واضحاش. انا متفق معك في هذا